تبارك الله عليكم. اول حاجة بغيت نقول زيانيت بصح ماشي حتى لديك الدرجة عاوتاني. ال fond de teint، fond de teint. بغيت نشكر، اول حاجة بغيت نشكر انوي على هاد المبادرة ديال ديري يديك، حيت vraiment كتشوف الشباب وزعما كتشوف دريات كيزرعوا في الشجار وكيصبغوا في الدنيا وكينقيو، كيعطيو الصراحه، كيعطيو واحد النظرة ايجابية للمراه. بحال هاد المبادرات هما اللي خاصهم يتسوقوا ويطلعوا ال tendance ديال المغرب في اليوتيوب. voilà، ماشي بحال هاد الايامات مؤخرا خرجوا لينا واحد وكلنا عليهم الله وملائكة الرحمن، روتيني اليومي. وليتي كتلقى وحده لابسه سروال مصيب من ورقة ديال النيبرو، محنيه كتقلب على غلاقه تحت السداري، كتقول لك والله ما عرفت واش نلقاها ولا ما نلقاهاش. الله يلقيها لك. او تتلقى وحده دابا هاد الميكرو ما عنديش ال retour مزيان، انا هنا كتسمعوني نتوما مزيان؟ OK. تتلقى وحده بكولون في الكوزينة وكتقول لهم غنوريكم كيفاش تغطيو الكاميلات. غطيها كاميلتك انت. او عاطيه الكاميرا بظهرها وكتقول لهم ها انتم البنات. واش متاكدة داويه مع البنات؟ والله الا مؤخرا كنت في واحد الحفل، جات عندي واحد السيدة قالت لي يا سار انا من les fans ديالك، قالت لي ما كرهتكش حتى تتبعني. قلت لها oui، ايه شنو كديري في الحياة؟ قالت لي انا عندي chaîne في اليوتيوب وكنعلم الدريات بزاف د الحوايج. قلت لها ها عطيني la chaîne ديالك. عطاتني la chaîne ديالها. بحال ما هكا سالا الحفل، مشيت للدار جبت زعما قلت نشوف شنو تدير. دخلت بحال ما هكا الفيديو الاول كتقول لهم البنات انا مني كنفيق الصباح تنفطر. واو. الفيديو الثاني البنات انا مني كنفطر كنغسل الماعن ديال الفطور. تبارك الله. شوية شدت الكاميرا شدتها على الصالون، الصالون خاوي. كنقول فينا هو الجديد، فينا هو الجديد، الصالون خاوي. اتى دخلت قالت لهم الدريات انا موجده لراجلي مفاجاة. وشو تبارك الله وراتنا المفاجاة قبل ما توريها لراجلها. شوف هنا باش تعرف الطيبوبه ديالها. عاد هذوك صحابات المقالب، صحابات المقالب، كتقول لك انا غندير راجلي مقلب. في خبارك راجلك راه اكبر مقلب داير ليه هو انت، هو اكبر مقلب. شاده تليفون كتقول لهم ها انتو الدريات، ها انتو هذا الماريو، هذه الثلاجة، هذا راجلي. كدوز عليه بحال الفاز هو وكدوز. وشنو كدير؟ كتقول لك مفيكسيا كاميرا في بيت الناس وكتقول لك ها هو غيدخل راجلي وغندير ليه مقلب. واش متاكدة غديروا مقلب؟ او كاميرا في بيت النعاس. بيت النعاس راه كان مقدس، حنا كنعقلوا على والدينا بيت النعاس راه ما كناش كندخلوا ليه حنا كاع، من كثرة ما مقدس الوالدة كتخزن فيه. من كثرة ما بيت نعاس مقدس كانت كتخزن فيه الوالدة السطل ديال الحلوى باش ما يشوفها حتى واحد. ودابا مني درتي كاميرا في بيت النعاس، اذا بغيتي الحلوى يشوفها كلشي. اسمح لي، اسمح لي، وقليل النية يخلصوا الله، نداويها السطل انا. شكرا. لا ياك باقي الحال، ياك ما قالوا لي ربع ساعة، أنا ربع ساعة يلا كنسخن، فهمت؟ والله شو دابا باش نحيدوا هادشي ديال الريتينيات صافي سالينا معاهم. دابا واحد الحاجة، شباك ملي كيكون فقير ما عندوش اش كيدير، كيدوزك وحده الفيلا ديال عين الدياب كيبدا عليك في 77، الارض هنا كانت دايرة 300 ريال المترو. انت فين كنتي؟ كون راك شريتي ستوديو des arts vivants ديالي انا، شريها مترو دورو بال grillage تنكبر. الناس اللي لاباس عليهم تتلقاه مرتاح في حياته، عنده طوموبيله دايرة 300 مليون، كيقدر يوقف قدام supermarché كيدير الطوموبيل تويت تويت، كيدخل لل supermarché يقدر يخلي الزجاجة محلولة عادي. كاين اللي عنده سوبر 5 باغي يطلع للدار يجيبها la carte nationale ويهبط كيدير لها ويت ويت، ما كيتيقش في التكنولوجيا، كيدور على البيبان برا يقلبهم طل من التحت. الحديد كتعرفوا من السمية ديالو، كيكون عنده اسم مركب: مازيراتي، لامبرغيني، رونج روفر، داسيا. Désolé، داسيا جات من الدس، فهمتي؟ حيت اي واحد كيبدا بداسيا كيقول لك نطلق في يدي، كيولي طالق فيها عروقو. داسيا كتبقى كتوارت، كيقتلنا اللي عنده داسيا وكيدير لها الجاج fumé وال joint aluminium، والله تا غتبقى داسيا. يلا الشي اللي عنده داسيا وكيتم غادي مخرج يدو من الشرجم راه كتخربق. دخلها. شوف باش تعرف طوموبيلتك ما ساويه والو، باش تعرف طوموبيلتك ما ساويه والو، ملي كتوقف في ال feu rouge كيجيو هذوك الناس اللي كيطلبوا، كيدوروا على الطوموبيلات كاملين توصل للداسيا وكينقزوها، عارفين عندك الطريطه. دابا اللي مثلا الطوموبيل اللي عنده طوموبيله واعرة كتسمع عنده مرسيدس، عنده رونج، عنده اودي. مون داسيا كتسمع عنده عاداسيا، فهمتي؟ حيت كاينه واو الجر وتاء التانيث وعين الحقره. عاداسيا كتسمع عينيها عالي لونتي. انت اختي واش الكرسي ديالك عادي زعما بحال الناس ولا راه عرفتي شنو درتي؟ عندك داسيا وياك ما كتخرجي يدك، انت راه خاصك تخرجي كلك انت من الشر. كتسمع عين الحقره عاداسيا، يعني انت ديك العين في شكل بدا مثلا كتسمع الشعر طويل عاملصقاه، فهمتي؟ راجلها صاحبها. العيالات راه خطاره، ولكن الرجالات حنا ميكروبات الصراحة. باش نكونوا باش لا لا ميكروبات، انا بعدا ميكروب. يلا عادي والله. شو دابا الراجل دابا ملي كيكون مثلا مخاصم مع مرته ولا خطيبته، كيبدا يحزر فيها باش ترجع، كيبدا على انت يا حبيبه ان شاء الله رجعي ليا وغنعوضك على كاع داكشي اللي فات، هاي على AXA Assurances. اش غادي تعوض؟ الزواج زوين في ايامات الاولى، ديك شهر ونص الاولى حتى 6 شهور، كتسمع المراة كتقول راجلها bébé، mon amour، كبيده، عمري. كتقدام شوية كتولي الخانز ولا الحتروف، شوية كتولي المسلقم. ما دويتش عليك، ما دويتش عليك. اتا مرت رشيد الوالي بوحدها اللي دوات بوحدها. المهم انا داوي على الناس اللي وراك، انا عارفكم ماشي معايا. لا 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 لا، حين صاحبي تنعرفوا هذا اللي وراه. قلت لك عرفتي والله تنسيتينا شنو كنت غنقول كاع. آه. اشاكي قلت لك لا لا عرفت فين كاين. صافي قلت لك هادشي دابا حتى les couples سبحان الله العظيم. دابا شوف les couples اللي ناجحين في الحياة نقول لك شكون. ال couple الاول كتعيط ليه مع ديك الجوج ديال الليل، كتقول ليه مرتو الو فينك، كيقول لها انا مع صحابي، كتقول ليه خذ راحتك هادي ما كايناش معانا هنا، كتقوليها ليه ما حتى تقوليهاش. الجوج ديال الليل شنو كيكون تيدير مع الجوج ديال الليل؟ كتقول لي خذ راحتك. النوع الثاني كتعيط لي الو فين، كيقول لها انا مع دريس، كتقول لي دوز لي دريس. النوع الثالث كتقول لي الو فينك، كيقول لها انا في بوزنيقه، كتقول لي صيفط لي localisation، وما كاينش بوزنيقه كاين في برشيد، كيشد ال train حتى لبوزنيقه يصيفط localisation ويرجع. عاد كاين النوع الاخر كتقول لي الو فين، كيقول لها انا مع الدراري صحابي، كتقول لي خلي l'appel دايزه ودير le haut-parleur ودخل عندهم. انت تبارك الله مريحه مع العلماء والفقهاء، كتسمع طيط زطيري طيط طوط طوط. عاد كاين 16 الاخر في الشر، هي اللي كتقول لك الو فينك، كتقول لك انا وراك. هذه النساء. واحد الحاجة اكتشفتها مؤخرا ان الشراب ما خرجش للمغاربة، باش نكونوا واقعيين، خرج واحد الناس اخرين كيبغي يشرب كيقول صاحبو on va boire un verre، un verre الكفاره واحد، حنا كيقول لي نحطوا شي قرعه. كيقول لي نحطوا جوج ونعيطوا الابتسام ونكملوا الهيف والناسه الاعدام. الناس دابا كيبغيو كتسمع vin de table. شنو vin de table؟ كتلقى طابله فيها الشموع، الدموع، شوية ال crevettes، pistaches، جوج كيسان ديال ال vin. حنا تتلقى الطابله كاملة قراعي، واحد الطفايه ديال الكارو والطبيسيل ديال القليه وتليفون ديال واحد. مرة مرة تينوض تيقول لهم الدراري مشي لي التليفون. كيقولوا لي ها هو، كيقولوا ما شو كيشدو كيديروا في جيبو، ولكن العقل الباطني ديالو كيقول لي راه باقي فوق الطابله، كيضرب فوق الطابله، كيقول لهم الدراري مشي التليفون راه درتينا. شو هاد الماركة ما تفوتش معاه قرعه ديال الماء. كاين واحد السيد مسكين مبلي بهذا الشيء ديال الكحول، جا العيد الكبير ما لقاش فين تباع داك الشيء، نعتوا لي واحد السيد كيبيعو، قال لهم OK. مشى عند داك السيد قال لي خويا رانا مبلي وكذا، قال لي OK، قال لي ولكن راه بقات عندي واحد القنينه وحده راه ما بغيتش نبيعها. قال لي شوف كيفاش دير، قال لي جيب ميكا نقسم انا وياك. جاب لي ميكا قسم معاه في ميكا، غيتم خارج بها في الزنقة، ما هي حليب ما هي لبن. اش قال؟ خزن هي اللي كاينه، شده خزنه في السروال الداخل هنا، خشاها وخلى ديك الودينه خارجه، حزمها هنا في بلاصة ديال الصمطه هي اللي كاينه. غادي لدارو بحال ما هكا، واحد اللحظة تحلوا ليه السيوره ديال الصباط، عرفتي مع التحنه يمسحهم ويسمع بق ويقول يا ربي تكون المرارة يا رب. ميرسي، شكرا. ندير واحد الفيديو. تليفوني فينا هو واحد التليفون ديالي ما عندكش؟ ارى ليا نديروها. دير يديك ياك صافي. اش غنديرو؟ دير OK بلاتي. C'est bon c'est bon. ouais. السلام عليكم. انا دابا في باري. سمعوا لي الصراحة تنكذب والله. دير.